قولي كل شيء بنعمل. حفل جوي أووردز مثل ما أنا شفته مش مثل ما أنتم شفتوه. منين عم ينبعوا هدول؟ لك كل 10 أيام بتلاقي مطرب. أصالة لبستها روح المحمود فجأة وهي مش طايقة حالها ومتوترة من أول الحفل. متوترة متوترة شو والله مليون شيء يا روح قلبي. هلا أنا بدي أقعد أشرح لك وأشرح لك وأشرح. يعني صبحي بيسألها إنه الجمهور عم بيحييكي حييه، هي بتحكي خليهم يهدوا. خليهم يهدوا. شو؟ خليهم يهدوا؟ ولما جابوا سيرته في وسط موضوع قلت أسمع. I wanted to thank my wife for all the support and the partnership. هو طارق العريان غلبان قوي غلبان، ما كانش عارف لوين مفوت حاله بأي حيطة، لأنه أصالة حبت ترد عليه بعد دقائق، مش بالإنجليزي بالعربي، وكان شعوره ولسان حاله يقول يا أرض انشقي وابلعيني. بموت عليك يا جوزي. أهم شيء بموت عليك جوزي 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 جوزي. ما حدا تجوز غير أصالة، الله وكيلكم، وما في غير هاي البنت يلي هي بحفلها بجلسات الرياض هي اللي فشت غلي ولقطتها عدسات الكاميرات. بس نقطة تحسب لأصالة، إنه لما حكوا لها عن الفنانين العالميين اللي جايين على جوي أووردز أنت مين بتحبي تشوفي، كان ردها نابع من عروبتها. الله الله يا أصالة، وين براك يجي يشوفك وين؟ الحمد لله ما كتير مطلعة على اللغات، أنا بحترم أهلي، بموت على أهلي، أهل الفن العرب.